عليكم، صحة عيدكم، عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير. حاوتي على هذا المقدمة وانتم فيها بلون الحس الحس. كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتزيدوا العقوبة ان شاء الله العام الجاي الى حيانا ربي ان شاء الله. كما تقول لكم ماما سلامتكم وسلامة سلامة وليداتكم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يكون اخر عيد نعيدوا فيه في هذا المرض ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ربي يرفد لنا هذا الابتلاء. المهم ان شاء الله تكونوا راكم فرحانين بهذا النهار ويفوت عليكم شباب كيما نتوما. انا زعما اليوم ما نكذبش، نوض الصباح رحت نخدم وجيت بكرت الصباح ل7 تاع الصباح وجيت، والله العظيم صدقوني ما حسيتش بنة العيد. رحت من الخدمة، جيت بدلت قشي ودروك راني رايحة عند عزوجتي باش نغفرها. المهم حبيباتي كما كنتو تشوفوا راني لابسه هاد البدعية هذه، شريتها لي ma belle-mère، شريتها لي ma belle-mère من مارسيل، فيها هكا حزام et tout voilà، حاجة هكا بالك كاين بنات بالك ما تعجبهمش ولا، بصح زعما كي شغل تحسي بالعادات والتقاليد العاقات. قلت نسجل لكم برا شوفوا الخضار وكاع هكا تبان qualité ديما شابه. المهم نقول لكم كل عام وانتم بخير وينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. واللي ما عيطش ما يزعفش، لانه انا واحدة من الناس ما عيطش، يعني ما نكذبش ما شريتش كبش ولا ma belle-mère هي اللي شرات وراح نعيط عندها. المهم تبعوا الروتين تاعي تاع اليوم ودوك نوريكم الشيرات، نوريكم بناتي، نوريكم كيفاش فاتت الاجواء هنا عندنا في الغربة. يعني هي العيد يبغي اللمة والحمد لله. يعني سنا راح نعيد مع زوجتي، جو غادي نحس بهذيك اللمة، الريح ما باليش غادي تكونوا تسمعوا فيا ولا راح نحس بهذيك اللمة تاع العيد. voilà حبيباتي. المهم قبل لا تكملي الفيديو تاع اليوم العقاب تسيلوش ال j'aime وال commentaire لا بغا نقطة احب وكتبوا لي قولوا لي نتوما منين راكو، وين زعما في الخارج هنا اللي راهم يتبعوني من الخارج، يكتبوا لي منين هما وكيفاش فات عندكم الجو تاع الاجواء تاع العيد، بالرغم من انه ما كاش اجواء، ولكن نحاولوا حنا نديروها لوليداتنا باش نطبعوهم ونعودوهم على العادات تاعنا والتقاليد. ونقول لكم بنموت عليكم وتبعوا الفيديو تاع اليوم. هنا عند الباب كي كنت خارجه جات عندي صاحبتي باش تغافرني، alors قالت لي نروح نغافر عزوجتك ثاني وحماتك وكاع. هي قالت لي تروحي معايا ل Marie Blachère، قالت لي ما ندي معايا un truc في يدي، قلت لها يا بنتي ها رباحي روكي انا طورنا والكعك وكاع، لكن تغني في روحك. قالت لي لا نحشم. هي المهم رحنا، انا ما دخلتش ما كنت دايرة الماسك، قعدت برا، خرجت هكا بالبدعيه. خرجت واني نقارع يا مخاتي. هو مانو ça va ودي، ça va ودي، صحة عيدك، عيدك ودي، صحة عيدك خانز. هيا طاطا اللي جابتك، هيا طاطا صاي قد باته اليوم ما تطاقش يا مخاتي، مانيش قادرة. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. عيدكم مبروك. كعيتو عيدكم مبروك، كعيتو كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. كي حامية حواجه حزنتي كنتي في السمش السميشه كي راكم انتم ثاني. هذه حماتي راني هذا وين وصلت عندهم، راني غافر فيهم. تعيدوا وتزيدوا. ايوا يا صاحبتي ان شاء الله. سلمك. كعيتو غاية حياة بنيات. راني لابسه البدعية اللي جابتها لي ماما، شتيني كاني شابه. اي بصحتك جاتك شابه. لا بورسه لا والو، شوفونا شاني لابسه، شاني لابسه. خير صحة عيدك. عيدكم مبروك. كل عام وانت بخير. يسلمك يسلمك، العقوبة كل عام في حياة سعدك وبنياتك. مح مح مح. واه هنايا حماتي كانت تتوجد لنا في القهوة، كي دخلت باش تحط لنا سفنج، سفنج اش دخل سفنج حوجي انا نكذب، هذا المسمن ماهوش السفنج، ولا تتحط لنا في المسمن اللي درناه الليلة تاع العيد، وراهي دير لنا في لاتاي. سقساتني قالت لي راكي تشربي لاتاي ولا قهوة، قلت لها ما بقاش طيبي القهوة ديري لاتاي، parce que هما كانوا déjà تقهووا، انا مين خدمت وجيت كانوا déjà تقهووا وخلوا غير الكاطو فوق الطابله شغل حاجة تبرد وكاع كلشي لموه. هيا قلت لكم باللي قالت لي، قلت لها ديري غير لاتاي ما ديري لا قهوة لا والو، دارت لنا لاتاي مسكينه وجمعنا نقصروا. راكو تعرفوا العيد هذاك le charme تاعه كي شغل اللمة، هذيك اللمة تعجب، الضحك والزعاقه والهضره والصوالح. وهنا زوقت لنا الطابله كما كنتو تشوفوا، حماتي دارت لنا الطورنه، داك الطورنه انا درتها معاكم الوصفة تاعها، والكعك ثاني راهي دارته لكم على القناة تاعها غليزانيه في مارسيليا. وهنايا كما كنتو تشوفوا الكاطويات، هذوك الكاطويات جابتهم صاحبتي. هذاك ما هذيك يسموها، قالت لي ونسيتها حوجيه، انا بنتها كي ال flan، ما عجبتنيش بزاف، وهو الفوندون صوالح وكاع. المهم كيما كنتو تشوفوا يعني طابله زواوله، وهذا هو العيد الكبير. يعني العيد الكبير ماهوش تاع gâteau prestige وصوالح وكاع، كعك وطورنو ومسمن. حنا هكا عندنا في البلاد، حنا في دارنا هكا نديرو. وهنا كانت تسربي لنا في لاتاي، كتر خيرها، جا بزاف بنين. يا لاتاي تاعها ديرة بزاف بنين، ما تامنوش عقلكم البنه تاع لاتاي اللي ديرة، كي شغل نحسب راني نشرب في لاتاي تاع مرت خالي، كي شغل مرت خالي دير نفس لاتاي تاعها. voilà شيرات، ورانا مجمعين، رانا نتقهووا، رانا قاعدين مقصرين، ودراري يلعبوا فرحانين، ولاد الجوارين جاو. راكم تعرفوا العائلة كي تنتلم، parce que انا famille راجلي كاع هنايا وين نسكن هنايا كاينين الفاميليا، كي تنتلموا كاع كنتو تعرفوا بلا ما نقول لكم كي شغل علامه. كل عام وانت بخير ان شاء الله، عقوبه العام الجاي، سلامتك وسلامة وليداتك. ايوا عيدكم. راني غير قزه. هذاك الصوم يخليه برا يومين ولا 3 ايام. تضربه السمش وتسمي ديك. ايوا راكم خارجين المطرح. لقيتها la chambre انا. بغاو. خاصها السمش الميديت الريحة تعرفي ولا؟ انا كي دايرة هذوك تاع الميديتين باعوا في اكسيون. انا ما كنتش دايرة. خليها ما هكا فيها. ها شتي بصح تقلع والله غيدوها. هذاك الماء يجي من تجيبي لي وحده. ها تجي ناشفة وهي تدي هذاك الماء قوطي معمر. هذا تاع ميديتي واش دير؟ نجيب لك وحده كبيرة وحده صغيرة، كاين كبيرة وكاين صغيرة. لا فيك عندك بزاف، لازم وحده كبيرة وحده. كاينه بزاف. ما تعرفيش اللي ما راح نرقد. كاين دايرة وحده في ال chambre وكاين دايرة وحده في الدوش. الدوش من كان تحت الحيط الميديتي عاودتو. ديك الميديتي باش ما يخسرش الحيط. نديرها جاب لي خطره بالعوده اخرى هكذا دايرة كي الشوفاج ولا وهي تقلع الميديتي. صح شي قد كتب العيد دار تخليها فيها. هنايا كادر كان جاب لنا الكبش بعد ما ذبحوه كاع. المهم كما كنتو تشوفوا هنايا حنايا demandينا باش يفصلوه لنا et tout باش ما نغبنوش. هنا يديروها هنايا تبغي باش يفصلوا لك عادي، يعني يديروا لك les côtes وحدهم، يخلوا لك épaule واحد كامل هكا تبغي ديري au four، يقطعوا لك اللحم باش ديري المرقه، يقطعوا لك الرقبة، بوزلو في جينا مشوط، يعني كلشي يجي نقي. هنايا ما تعيي روحك ما والو. المهم ما يعطوناش المصارين، mais معليش بين نديرو بوزلو في يجي مشوط علامة، ما فيه شعره ما فيش، برك عاودي غسليه ايا وطيبي بيه، والله العظيم لا يجي top. وهنا كما كنتو تشوفوا نعطيكم واحد ال astuce للدواره. حنايا مين جاب لنا الذبيحة درتها direct في ال congélateur، genre كي تبدا تيبس شوية، هي ماشي يابسة، تبدا عاد تبرد هكا تجمد، يجيكم ساهله باش تقلعوا هذاك الفوقاني، genre ما ديري لها لا الماء حامي لا والو، تتنتف وحدها. المهم البنات حنايا الدواره في دارنا واللي نعرفوهم كاع، يعني حنا ما نبيضوهاش، ما نبغوهاش بيضة، نقوها مليح ولكن ما نبغوهاش بيضة، genre نخلو فيها هذيك شوية هذيك. وهنايا راني مجمعة نقطع في الدواره، كما كنتو تشوفوا لازمها تتقطع باش نديروا العصبان. نشوف له ها مقص طغطوا نوريكم. ها شدي معاك حابة هات ماما، هات انا مغبوني هكا حبيتي تلقى ما هاي تعاون فيا عتوشتك، حنا تتعاون فيا بعينيها. قطعت لي مسكينه في الحق، مسكينه بس تقطع في القصبر راني مع التوم المعدنوس، هاي توجد في المعدنوس وتوجد لي في الثوم. هيا هذا النية سيدك، هذا نديرو في العصبان. ريحتها هاي تشهي. شتي تقولي ناكلها هاك يا حيو، هاد ماما حطتها normal. نسيت انا، قلت انا نبغي ريحه الدواره خامسة، نبغيها، نموت على ريحه الدواره خامسة. دوارتنا هكا ريحتها. نعم. حيتكم حي. يعني شوف الحية مش تعجب كاع الشيرات. تحي عليها بالقصر حتى يا شيرة الحية مش تعجب. وبايت ديري دعوة الشر. هذه كنتو اسبابي انتوما، ما غاديش نشوف فيكم عشان قاطعة العين الداون. والله لا طيري لي صبعي. طيري صبعك، طيري صبعك. تعقيد تعقيد. يعني صبعي وصايب. علامة قلت لها خلهم مغبنين ثاني. ما قدرتش كاع نقطع، قلت لها نخرج برا. جات خدمة وكاع برا غاية. عندك تحيدي اليدين. ها انا شفت فيكم، بغيت نهضر معاكم. انا مانيش مليحة اليوم. علاه؟ معليش. ماذا فيه؟ الارض باعي ثاني. الارض باعي تاكل وقيله، والله سبحان الله طاح فيها الكمون. زاد ما حاولتش. باغي les épices. باغي les épices. فرقي فيها وصايتها. حتى دخلت في هاد الزجاجة. بدر على بالك بلي هذيك الزجاجة ماهيش بيضة وحدها، كاين le tour جاي بيض. خوتي العيال العيال على بالك. العيال ثاني. العيال شي الذبيحة. مانيش نكونترولي روحي، والله ماشي نكونترولي روحي. والله عيينا شيرت، حنا كاع ما ذبحناش بصح عيينا. ذبحوه في البوطو. حي. المهم ذبحوه في الباطو، ذبحوه في الباطو. بصح والله العظيم غير عييت. العلامة راكي مريقله في التصوير. شيرت هاي هذه الدواره تاعي، درت الدواره هذيك الكرشه، حنا ما نكرطوهاش بالبيض، نبغوها هكا. ايوا درنا الريه، درنا المعدنوس. ها ها شاه ماما، درنا الثوم. حنا نديرو المعدنوس والقزبر، العصبان كل واحد وكيفاش يدير. voilà شيرات، انا كنقول لكم الطريقة تاعنا صح، انا اللي نديرها. وطريقه هذه الطريقة اللي انا دايرينها طريقه مع السكريه على طريقه غليزانيه في مارسيليا. حماتي راهي تنقي لي في البصله، انا راح نجيب les épices. الدواره تاعي صاي، هاي البكبوكه تاعي هذه مخيطتها، وراه هنا هذا المعدنوس وكاع راهي مخيطه واجدة. يا ماما خيطتهم لي بالمقلوب. تجو نقلبوهم، خيطتهم بالمقلوب. حنا هذيك الكرشه نبوها الداخل، نديروها هكا داخل، نبغي هذه من برا. ها ماما مسكينه عيانه. voilà شيرات. Bon les épices راح نديرو، نبدا بالملح الحاجة الاولى. بسم الله. البصله راهي طلع خره، نديرو شوية الملح parce que راح نديرو الروزه. واه هاي جابت لي البصله، راح نديرو البصله شيرات كيما هكا. تبغوا تراقوها راقوها، حنا نديروها غير كيما هكا. Voilà راح نديرو شوية فلفل اسود. صاي و les épices كل بلادو كيفاش، ما غاديش نديرو كاع كيف كيف. راح نديرو شوية الزنجبيل مع دواره فيها الريحة وتعرفوا بلا ما نقول لكم. نديرو الفلفل الاسود. Voilà نروحو هنا نغبنت هاك. تبغي كثري les épices ما تخافيش اختي، كتجيك بنينه، تجيك من السما. هذا الشيء شوية كمون، ديريش بزاف باش ما يغلبش. كثري اختي معليش كثري. ديري الكركم، الكركم دير كيما هاك parce que هو بروحه. Voilà الكركم. ديري هذا الشيء طرونشم كروية، ديري شوية. انا نشم شيرات، انا هكا ما تعبنيش. Voilà شوية هنا هاك. هنا نديرو فتاته بركة، فتاته على راس المغرف تاع قرفه، ماشي ديري بزاف فتاته parce que هي كي تكثري لها قرفه ما تجيش شابه. هاني وصيتها هي صاي. لا ما درتهاش، شتي نسيته. هو اللي عليه العمدة، هو اللي عليه العمدة. هذا راس الحانوت تاع مارسيا، طحنا تهلي عزوجتي رسلته لي في رمضان، ريحته تهبل. بابا يموت على الحريره بهذا راس الحانوت. شيخي شيخي. ودروك اختي راح نخلط ونجلط ايه الروز الصبر، ندير الروز الصبر نغسله ونجي ياه صحة. غسلي لي شوية هكا، حفنة هكا ماشي بزاف parce que الاخر تفريشه. شغل واجب. واجد. شنو نبداو بالكبده صاي؟ هيا ديري. صوتي راني صوتي شيرات شيرات راني صوتي. روحي ما كيش تباني والله، شوفي قربي غير بشوية ودوك تشوفي ياك ما كيش تباني. خيتكم وحده راه طابليه، شوف كي شاطرة، شوف اني انا وحماتي. اوف أوف. voilà. يا عوني يا عوني كي نغفو عنا. الله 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 الله، ريحه الشياط. الشياط والعياط. كلها تاع بكري. voilà الشيرات غير هاك باش الريحة تطلع باش تولي شابه. عط غادي نديكم ارستي واقفة درنا. راه كاينه. راح نجيبو الروز، هذا الروز مغسوله ديرو راني مكثره، انا قلت لها ما تكثريش، انا نحط الروز ديري كثرة ما نكثرش الشيرات. voilà ولا هاي نديرها باللي انا نرغب ديري هاك الروز. voilà راح دروك بسم الله نخلطو ونجلطو الدواره تاعنا. voilà ومن بعد نعمروها في البكبوكه تاعي اللي راهي مخيطه، نعمرها وبعد كي نخيطها راني نرجع لكم. صح هيا خلوني دوك نرجع لكم. وهنايا بديت نعمر في العصبان تاعي في البكبوكه كل بلاصة وشي يقولوا عندكم سيرين راهي فرحانة ما تامنوش، تعرفوا ما تامنوش على راهي فرحانة بجداتها، تلعب وتروح عندها وتدي لها ال portable وتعلمت لي ال portable غير السكت، تروح عندها وهكا كي شغل ما هابتش. انا كنت حاسبتها راح تهيب بصح لا بنتي، انا بنتي كي ماما خيمة كبيرة تبغي الغاشي وتبغي الهامات عرفتي يلق. وهنايا شوفوا تطلع لي فوق الكرسي وحدها راه غير سكت، دوك تشوفوها من بعد. هيا وهنا راني نعمر الشيرات، وتبغوا تبلعوها بال cure-dent تبغوا لا ديروا تخيطوها. راه كاين بلاصة نزيدو الاخرين؟ واه نزيدو صافي. ديري flash. Bon شيرات كنتو تشوفوا ça y est درنا كلش وحطينا ومن مسكينه ماما مازال راهي غير ثلاث اخر. شوف ندير لكم هكا تشوفوا باش ما تبانش، مازال غير تروح. حطيناها كرسي جمعناها حداه قلنا اقعدي حداه. Voilà انا دابا نبغي سلطة الحشيش. Voilà هاي راح ناكلو بسم الله بسم الله. وهنايا انا وسيرين رانا نلعبوا. شوفوا كاي فرحانة كي شغل اول اكله ليها تاع العيد. العام اللي فات كانت bébé وسنا، الله يبارك بنتي كبرت، العقوبة ليكم والعقوبة اللي ما عندهاش ربي يفرحها ان شاء الله. حتى تكتبوا لي تقولوا لي ريما راني بالكرش، ربي يفرحكم ان شاء الله يا ربي، وحده واحد يا ربي. المهم كي شغل فرحت ولات عجبها اللحم وقعدت تكدد والصوالح وكاع، عطيتها les frites قاستهم داري تاكل ايا وعجبها اللحم وقعده هكا تكدد ايا وتجيني عندي هنايا تقعد تعطيني انا ثاني. ومن بعد حلينا السهرة كما كتشوفوا هنايا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنساوليش ال j'aime والاشتراك في القناة باش تزيد ان شاء الله تكبر عائلتنا، ونقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير ونموت عليكم قانون. ما تنساوليش ال commentaire جدتكم لا بغا نقطة. Bye bye bye.